السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم الغريسه ديالي ديال القرعة او اليقطين الاحمر كيف ما كتشوفوا. فانا ما شاركتش معكم مني غرستها، ولكن غرستها غير من البذور. خديت واحد اليقطينه حمراء استعملتها، ومن بعد البذور ديالهم غير غرستهم، حطيتهم هكا في هاد ال vase كيف ما كتشوفوا. شوفوا تبارك الله، يلا بدات دابا تتحط هكا. شوفوا اول ورده خرجات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هادو كلهم تقريبا بداو تيحطوا هنا الوريدات هنا. غنبقى نشارك معكم حتى تتحط لينا اليقطين. صافي هذه هي الجريدة ديالي، ها السطح يعني كدير فيه هكا جريدة، دير فيه غريسات. هذا اكليل الجبل يازير، هذه المعطرشه زوينة بصراحة ملي كديرها مع اليازير ومع ديك ديال الاتاي، تتبيله زوينة بالاعشاب كتجي زوينة. وهذه الشيبة صافي، هذه هي الغريسات ديالي، ما غارساش بزاف، لا شوية ديال النعناع. شوفوا تبارك الله بنت العام. غادي نبقى نشارك معكم. هنا كندير الغسل ديال القشور ديال الخضروات وداكشي، وتنحطهم هنا، ومن بعد تنكب عليهم الماء. زوينة بصراحة الاسمده بالنسبة للقشور ديال الخضار، القشور ديال الموز، اما تكرموهم تطحنوهم وديروهم هنا مع التربة، ولا ديروها الطريقة هذه تحطوها، كتساعد هنا اسمده زوينة. وهنا واحد البصيله في البيضة. فغادي نبقى نشارك معكم حتى تحط لينا هاد الغرسه هادي، تحط لينا اليقطين. هنا تقريبا داز اسبوع ثاني من بعد ما صورت لكم داك الفيديو الاول. كيف ما كتشوفوا، شوفوا هنا يلا بدات كتحط هادي وحيده صغيرة هنا. نشوفوا ثاني واش كاين شي وحده اخرى، وراه هي كاينه وحده هنا صغيرة. كاينه وحده اخرى.